السلام عليكم. بجد اكيد النفسية محتاجة قعدة زي دي وفي مكان زي ده، بس انا قلت ارد نفسي بقى واعمل الفطير واخد العيال ونقعد في الصالة، مش مشكلة، المهم ان احنا نعمل الفطير. هنعمل مع بعض النهاردة الفطير ده بجد تحفة، وهقولك ازاي يطلع معاكي طري ما يطلعش معاكي ناشف، وكمان هنعمله بطريقة فرد سهلة لو انت لسه مبتدئة او لو لسه عروسة او لو لسه اول مرة تدخلي المطبخ في حياتك. هتقدري ان انت تعملي الفطير بالطريقة دي، لان دي انا شايفة ان دي اسهل طريقة فطير في الفرد وفي العمايل، وان شاء الله يطلع معاكم ناجح 100%. بس نتبع مع بعض الخطوات، وقبل ما نبتدي في الفيديو اتمنى تشتركوا في القناة، تضغطوا لايك للفيديو وتفعلوا الجرس على الكل علشان يوصلكوا اشعار بكل وصفة انزلها. ويلا بينا نشوف الفطير الجميل بتاعنا ده ازاي عملناه النهاردة. شايفين طار ازاي؟ ما شاء الله، وطعمه حلو جدا وخفيف ومش دسم، وكمان مش هياخد كمية زبدة كتيرة. يلا بينا نسمي الله. شوف عملناه ازاي النهارده. مبدئيا كده انا هشتغل على 2 كيلو دقيق، بشتريه سايب من عند اي عطار، بس تقولوا له عايزه دقيق يكون له عرق، واهتم ان انا انخله كده الاول، وبعدين هبدا ان انا اعاير ليه السكر. طبعا انا بحط هنا لكل كيلو حوالي 6 معالق سكر، وممكن تحطي 3. احط نص معلقه ملح صغيره لكل كيلو دقيق. وطبعا لو السكر بتاعك بتاع تموين بيكون خشن خالص، فيفضل ان انت تدوبيه في الميه علشان ما يتعبكيش في العجين، والعجينه ما تاخدش معاكي وقت في العجن. هقلب بقى كل المكونات الجافه هنا مع بعضيها، وهنبدا ان احنا نعاير له الميه فتره هنا من الحنفيه عادي خالص. في الصيف هتحطي لكل كيلو 3 مجات ميه بالظبط، تمام. ما تزيديش عن كده عشان عايزين العجينه تبقى متماسكه شويه. في الشتاء بقى هتزودي مج كمان او نص مج، لان نحتاج ان العجينه تكون لينه وتكون طريه معانا علشان البرد وكده. ببدأ ان انا بقى اعجنها بقى بالشكل ده، وما بتاخدش معانا وقت كتير في العجينة، عشان كتر لما هتعجني فيها انت بكده بتدي للعجينة عرق ومش هتخليها تبقى حلوة معاكي. هفضل اعجن بقى بالشكل ده لحد لما العجينة تمط معاكي بالشكل اللي انت شايفاه ده. باخدها بقى على الرخامة، اسهل طريقة برضو ليكي للعجين، احسن من الطبق. ان انت تاخدي العجينة على الرخامة وتفضلي تفردي وتلمي فيها، بتديكي الملمس ناعم للعجينة بتاعتك، وبتديكي كمان توريقة حلوة، العجين بتاعك طالع حلو. صدقوني بجد جربوه على الرخامة كده، بتفرق معاكم العجين. وهتشوفوا النتيجة. بجيب بقى صينية كده اللي انا هقطع فيها العجين، وهدهنها دهنة زيت علشان العجين بتاعي ما يلزقش. بقطع بقى هنا كل كيلو دقيق هعمله 5 كور. لو انت عندك الصينية الكبيرة خالص ممكن تعملي كل كيلو دقيق 4 كور، تمام. بس هنا الحجم حلو اللي هو 5 كور. بهتم ان انا ادهنه دهنة زيت حلوة كده علشان ما يعملش طبقة او ما يعملش قشرة كده من فوق ويديكي نتيجة مش حلوة. بغطيه بقى بأكياس وبسيبه يريح حوالي نص ساعة في الشتاء، وربع ساعة كده في الصيف، حسب ما تلاقيه ما يريح. هتعرفي ازاي ان هو العجين بتاعي طبعا ان هو ريح. بختبره بقى، بترفعي بتضغطي بصبعك كده، طالما العلامة ما راحتش يبقى كده العجينة بتاعتك هتتفرد معاكي بكل سهولة ومش هتاخد معاكي وقت. لان الفطير ما هو الا انك تريحيه ما بين كل فترة وفترة. انا هنا هفرده بقى على دقيق، مش هنفرده بقى بزيت والكلام ده، ولا واحدة من جوه واحدة. وصدقوني بجد جربوا الطريقة دي وهتحكموا بنفسكم. هفضل بقى افردها لحد لما رقاقة، مش هتبقى رقيقة خالص ولا اللي هي تبقى سميكة بالشكل ده. وباخد حوالي قطعة زبدة، يعني يا دوب قد معلقة للفطيرة. فطبعا هتجربوه ان شاء الله. في كمية الزبدة دي ما بيبقاش دسم. طبعا الزبدة هنا طرية بدرجة حرارة المطبخ علشان انت تقدري ان انت تسيحيها بايديك على العجينة، وتسيحيها على العجينة كلها علشان العجين بتاعك يبقى مورق او الفطير بتاعك يبقى مورق. هوزع بقى كل كمية الزبدة بقى بالشكل ده، وهقولك دلوقتي ال2 كيلو دقيق اخدوا قد ايه زبدة. كده بقى بعد ما وزعت الزبدة بقى بالشكل ده، بتجيبي بقى السكينة وبنقطع العجين بتاعنا، ويكون الفتحات قصاد بعضيها. وطبعا انا ما بوصلش بالقطع للنص، وطبعا دلوقتي كل حاجة هتظهر هتبقى باينة قدامك ان انا ما بوصلش للنص. ببدأ ان انا بقى اخد بايدي بقى كده واطبق طبقي دي من جوه دي، وبكده انت بتديله كمية توريق حلوة، واسهل ان انا الفها رول وارجع ادخلها التلاجة والكلام ده. بجد انا شايفة ان دي اسهل طريقة انت بتاخديها
وتطبقي دي من جوه دي، يبقى انت كده عملتي توريق حلو للفطير بتاعنا. طبعا العجينة تمسكيها تمطيها بايدك عادي وتشديها وتحاولي تساوي وتقفلي من الجناب زي ما انتوا شايفين قدامكم كده. بجد طريقة سهلة جدا وتقدري تعملي كمية فطير. وكمان الحلو ان هو مش بتلزقي بقى ايديك زبدة وزيت والكلام ده. بفردها بقى كمان كده بعد ما طبقتها كلها في قلب بعضيها، وهدهنها دهنة زيت، دهنة زبدة بسيطة. والزبدة انا حاطة عليها معلقتين زيت وفرقتهم كده بايدي او عملتهم مع بعض بحيث ان هي تكون لينة شوية. هقفلها بقى بالشكل ده، وطبعا هحطها بقى على صينية هغطيها بكيس، وهبدأ ان انا اكمل بقية الفطير. وطبعا اول واحدة دي عملناها هي طبعا اللي هنسويها بعد كده. تمام، هبدأ افرد معاكم واحدة كمان. بجد طريقته سهلة جدا، تفضلي تفردي وكل لما تطولي العجينة او تفرديها بزيادة على الرخامة بتديكي تقطيعة كتير، وكمان بتديكي طبقات وتوريق اكتر زي ما انتوا شايفين بقى بالشكل ده. وكمية الزبدة اللي احنا استخدمناها لل2 كيلو خدنا حوالي 600 جرام زبدة وعليهم معلقتين زيت، يعني كمية مش كبيرة. للكيلو اخد 300 جرام، يعني ربع كيلو حاجة بسيطة، او ربع كيلو معلقتين. فبكده يبقى الفطير بتاعنا ما بيبقاش دسم خالص وتقدروا تاكلوا منه وبيبقى خفيف. هوزع بقى الزبدة، ونهتم ان الزبدة بتاعتنا نخرجها من التلاجة قبلها بيوم. يعني لو انت هتعملي الصبح الفطير من بالليل بقى طلعوا تحطيه على الرخامة علشان يبقى سهلة الفرد معاكي زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. والتقطيع بتاعي انا ما بوصلش بالسكينة للنص، انا يا دوب بخلي يعني حوالي 5 سنتي كده من النص، وببدأ ان انا اقطع من الجناب من هنا ومن هنا، ونخلي الفتحات تكون قصاد بعضيها. وابدأ اشد العجينة، لو لقيت ان الناحية دي قصيرة هتمطيها بايدك مفيش اي مشكلة، العجينة بتاخد وتدي معاكي. هطبقها بقى كلها بالشكل ده. بجد طريقته سهلة جدا، وان شاء الله تجربوه وتعملوا الفطيرة على طول، وهتسهلوا على نفسكم بالطريقة دي بخلاف الطرق التانية. بتمطيها بقى بالشكل ده، وببدأ ان انا اقفل مفيش اي مشكلة، ولو اتقطعت منك العجينة برضو مفيش اي مشكلة. بفردها بقى وببدأ ان انا احط لها برضو قطعة زبدة، ونبدأ ان احنا نقفلها زي ما قفلنا التانية. وممكن كمان تقفليها نظام ظرف، ان انت بتعمليه بتقفلي تحط الطرف ده على الطرف ده والطرف ده على الطرف التاني زي دي كده بالظبط. المهم ان احنا نقفلها كويس علشان الزبدة. هنا بقى بعد ما خلصت كل الكمية هسيبهم بقى يريحوا 10 دقايق كمان. بس اهم حاجة ان انت تغطيه علشان ما يقشفش منك. وطبعا من اول بقى ما بدأت ان انا اسوي، تولعي الفرن قبليها بربع ساعة علشان الفرن يسخن، لان الفطير بيحتاج ان الفرن يكون سخن خالص علشان ما يخليش الفطير بتاعك يبقى ناشف. اللي بيخلي الفطير ناشف ان الفرن بتاعك ما بيكونش سخن جدا. فقبليها بنص ساعة تلت ساعة كده تبدأ ان انت تولعي الفرن. كمان هيسهل عليك، يخلي من السخونية في المطبخ ان الفطير بتاعك يريح معاك على طول، وتبدأ ان انت تشتغلي كله ورا بعض كده. بقى بعد ما سبتها ريحت 10 دقايق شايفين ما شاء الله بتتفرد معانا بكل سهولة. وطبعا لو بططتيها ورققتيها زيادة عن اللازم هتطلع ناشفة معاكي في الفرن. لو خليتيها يعني خير الامور الوسط كده هتطلع معاكي منفوخة ومورقة في الفرن. وطبعا انا ببططها على صينية مقاس 30 اللي هي رقم 3 في الطقم، اللي هم 3 مع بعض. بس طبعا مش حطيت فيها علشان الحروف بتاعتها عالية، والفطير بيحتاج ان الصاج يكون الحرف رقيق بالشكل ده علشان يتنفخ وياخد لون ذهبي من كل الجناب. شايفين ما شاء الله منفوخ وقابب. وطبعا ادي الفطير بتاعنا ما شاء الله طري جدا. وطبعا تهتمي بعد ما تطلعيه من الفرن ان انتي تحطيه تغطيه بكيس، وتغطيه من فوق الكيس بفوطة. وكمان انا بكون مولعه الشوايه من فوق مخليها وسط، ومولعه من تحت ومعليه خالص. تمام، ومخليه الرف بتاع البوتاجاز في اول درجه من فوق البلاطه على طول، علشان قلتلك الفطير بيحتاج ان الفرن يكون سخن علشان يطلع طري والريان معاكي. وكمان ما تبططيش وترقيها خالص علشان تطلع معاكي طريه، لو رقتيها خالص هتطلع معاكي ناشفه ومعضمه. تمام، ان شاء الله اتمنى اكون قلت كل معلومة في الفيديو ده، واتمنى تجربوه ان شاء الله وينال اعجابكم. واحنا هنا بقى كمصريين نحب نقدمه مع عسل اسود وطحينة.
وكمان ولادي هنا بيحبوا يغمزوه برضو بالسكر، بس انا ما حطيتش سكر في التصوير. لو انتوا ولادكم بيحبوا ياكلوا بالسكر اكتبوا لي في التعليقات، واتمنى ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم، واتمنى تشتركوا في القناه تكبر بيكم، فعلوا الجرس على الكل علشان يوصلكوا اشعار بكل وصفه انزلها. وان شاء الله جربوا الفطير بالطريقه دي، بجد حلو جدا، مورق وخفيف وسهل في العمايل، مش متعب خالص. شايفين ما شاء الله طري جدا خفيف طعمه حلو. انتوا اللي هجربوه ان شاء الله وتحكموا على طعمه وعلى الخفية بتاعته وعلى الطراوة. شايفين ما شاء الله كده بقى. خلاص انا خلصت الفطير بتاعي هاخده بقى ونروح نقعد في الصالة احنا والعيال. مفيش بحر بقى ومفيش قعدة زي اللي احنا شفناها في اول الفيديو، بس الحمد لله رضا لمن يرضى. هنغمزه بقى بعسل، وزي ما قلت لكم كمان انا بحبه بالجبنة القديمة، بس عندي العيال بيحبوا ياكلوه بالسكر. اتمنى ان شاء الله جربوه وينال اعجابكم. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.